هو ده كان فين ده؟ انا بقالي اكثر من قال لي انا بقالي 12 سنه بدور على واحد زي ده. ومش عايز اقول لكم يعني ان انا كان احساس يعني عظيم جدا ان انا الاساطير اللي كنت بتفرج عليهم مره واحده لقيت نفسي بلعب معاهم. وهي دي حلاوه الكوره، ان انت بتحلم وممكن احلامك دي تتحقق في اسبوع طالما عندك ثقه وايمان بنفسك. معانا مداخله مهمه جدا من واحد من الفنانين الكبار جدا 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 اللي كلنا يعني تربينا على الادوار المهمه جدا، سواء في المسلسلات التاريخيه والمسلسلات الدينيه وحتى يعني كل الادوار مختلفه. فارس المسرح العربي الاستاذ احمد ماهر. استاذ احمد فناننا الكبير. استاذ احمد مساء الخير. يا مساء الهنا. اهلا بحضرتك. يا مساء الانتصار. يا مساء رفعه وعلو اسم مصر عالي دايما. الله يا رب. الله يا رب. استاذ احمد يعني معايا كابتن نادر السيد وكابتن عصام مرعي بيسلموا على حضرتك، والف مبروك على نتيجه النهارده. مبروك يا حبيبي لكل المصريين. مبروك للرياضه المصريه. مبروك للكره المصريه. مبروك لكل عشاق الرياضه. توقعاتك لماتش الاهلي والترجي الاسبوع القادم ان شاء الله يا حبيبي؟ ربنا يكرمنا. يعني الإناء واحد والوعاء واحد. الله. والدم واحد. والبلد واحد والرجالة هم هم، وطول عمرك والستات هم هم ولادة للرجالة. صحيح. الأستاذ أحمد ماهر ممثلنا العظيم، بشكرك على روحك الطيبة وحاجة يعني جميلة. كل الناس فرحانة بمكسب الزمالك. معانا مداخلة مع الفنان الكبير الأستاذ أحمد فهيم. فهيم مساء الخير. مساء الخير يا كابتن ميدو، وكل سنة وحضرتك طيب، وكل مشاهدي برنامج الريمونتادا الجميل بخير وسعادة. وألف مبروك لنادي الزمالك، والف مبروك لمصر. النهارده مش فرحه نادي الزمالك، النهارده فرحه مصر كلها. الحمد لله. الحمد لله. وبشكرك على شعورك الطيبه يا استاذ احمد فهيم، ومداخلات مهمه جدا. بشكر فريق الاعداد. مبروك للزمالك، مبروك للزملكاويه، مبروك كابتن عصام، مبروك كابتن نادر. وباذن الله فرحه المصريين كلها تكمل بفوز الاهلي على الترجي في استاد القاهره، وتكرار المشهد. اللون الابيض يتغير للون الاحمر، وفي النهايه منتخب مصر هو اللي كسبان. كابتن حسام وكابتن ابراهيم هم اللي كسبانين. الماتشات دي والبطولات دي بتدي ثقه كبيره للعيبه في توقيت احنا محتاجين فيه ثقه اللعيبه، ومحتاجين ان اللعيبه تحس بقيمتها وتحس ان هي تقدر ان هي تقود مصر باذن الله لكاس العالم القادمه. مبروك للزمالك والزملكاويه. تصبحوا على خير.